الجوال منافعه ومضاره، وجوالنا مودٍ كذلك نافع، لنا ضره مع الفوائد ناصع. وجوالنا كالروح في الجسم حاجة، تفجر منه للعلوم منابع. يعلمنا ماذا نريد بسرعة، به تنشر الأنباء حتى الوقائع. ويسمعنا أنشودة وتلاوة، يرى فيه مسكن لنا وشوارع. نشاهد أهلنا نحادثهم به، لنشر العلوم والرسائل سارع. نحقق فيه كل شيء بسرعة، يتاجر هونا فيه شار وبائع. ولا يقتل الأوقات بل هو صانها، ينبهنا لكل وقت يتابع. به نحفظ المؤلفات نحمل، به نكتب الدروس ثم نطالع. يري الوقت والتاريخ حتى المواسم، به تعرف الجهات حتى الزوابع. حجزنا به في الطائرات مقاعدا، تسجل فيه سلعة وبضائع. به برزت مواهب الناس فجأة، يظاهر بالفنون فيه مصارع. ويخدمنا كخادم وتوابعا، يراقب دكان به ومصانع. لمن ذلل الجوال ينفعه كذا، مضر ومهلك لمن هو طائع. يؤثمنا ويسهل الفحش والزنا، وكالحية السوداء موذ ولاسع. يميت قلوبنا ويفسد عقلنا، كذا يخطف الأبصار ذلك ناقع. وباطنه كالليل يدنس ظلمة، وظاهره كالشمس والبدر ساطع. ومدمنه كمدمن الخمر يسكر، ويكذب فيه بعضهم ويقاذع. وفي الزمن الحالي أكبر فتنة، ولم يسلم الولي منه وراكع. وكم من فتاة تترك الأهل فجأة، وتعشق غير مسلم وتوادع. وكم من فتى ما نام ليل نهاره، يكلم أجنبية وينازع. وأغوى كثيرا من تقي وعابد، ولم يأمن الغني منه وراضع. ولا تقربوه في الشباب وفي الصبا، لمن لا يخاف الله ذلك خادع. وقوا نفسكم وأهلكم نار هاتف، فلا يستفيد منه عي وضاجع. أيا طالبون قوا ولا تشغلوا به، عدو لكم وفي الدراسة مانع. حمى الله من شرور ذلك عامرا، فأنذرتكم نارا تلظى فدافع.